السلام عليكم خوتي الناس اللي ما يفهموش اناليز فينانسي. بغيت نصايب لكم ان بتيت فيديو تنتمنى تفهموا منه ويعجبكم. Premièrement, تيحطوا لك انا بريزونتي لو طابلو دو تريتمون فونكسيونيل سون لوردر سويفونت. تيحطوا لك ان طابلو تيحطوا لك فيه لي rubriques actif circulant et carte conversion, actif circulant trésor passif, etc. Deuxièmement, tu veux présenter le bilan fonctionnel. Troisièmement, calculer et commenter les indicateurs de l'équilibre fonctionnel. Là, tu as une annexe 1, bilan comptable. Le bilan comptable fait plusieurs éléments. plusieurs éléments تاخد منهم وتتحط هنا بحال دابا تاخد المهم تحدد كل ريبريك وفين تحطو. بحال دابا هنا كاينه immobilisation en nos valeurs, immobilisation corporelle داخلين في actif immobilisé. تتهز مونطون ديالهم تحطو في actif immobilisé. بحال هنا كاين كابيتال بروبر المونطون ديالو تمشي للكابيتال بروبر تتحط المونطون ديالو. كاين ديت فينانسيي بالمونطون ديالها تتهز المونطون ديالها تحطها في ديت فينانسيي. كاين باسيف سيركيلون حتى هو تتهز المونطون ديالو وتتحطو تحت من هذا. المهم من بيلون كونطابل تتراسي هاد التوتال اللي كاين تحت لي ربعي فيها charge à répartir, frais de constitution, prime de remboursement obligatoire obligation. المهم شنو اللي عندنا المهم هاد البريم دو رومبورسمون اوبليغاسيون تناخدو فالور دوريجين ديالها. تمشي لانيكس 3 بيان دو كريدي باي بيان دو كريدي باي فيه دو ماتريال وكاين القاعده ديال كريدي باي باش تخدمو. المهم هادشي لخصو عليكم وصافي. المهم برومييرمون تنطراسيو طابلو دو طابلو ديال retraitement اللي فيه actif immobilisé et carte conversion, actif circulant trésorier actif, capital propre, dette financier, provision pour risque et charge, passif circulant trésor et carte conversion passif, trésorier passif. Maintenant, montant لكم تجي هنا كاينه 3200 زائد 16000 هادو ديال اكتيف ايموبيليزي. هادي زائد هادي تتعطيك 19200. تنجيو لهنا تنحطوه تنجيو لهنا تنقلبو على ايكارت كونفرسيون اكتيف ب 4000 تنجيو هنا تنحطوها. المهم من هاد البيلون كونطابل تنهزو التوتال وتنحطوهم هنا تنحطو لي توتال هنا موراها تنشوفو هنا موراها تنصيبو هاد تنحطو امورتيسمون prime de remboursement, crédit bail, crédit bail de matériel ديالو, les cartes conversion active, provision pour risque et charge, et carte conversion passive. المهم كل واحد غنوريكم كيفاش تجبدوه. المهم هنا تمشيو للامورتيسمون بروفيزيون. كاينين دو اللي عندنا امورتيسمون بروفيزيون اكتيف immobilisé هذا ou créance de l'actif circulant. فهذا actif circulant دو اللي عندنا دوز امورتيسمون. دونك تمشي لامورتيسمون بروفيزيون تشوف شنو عندنا. المهم عندنا 4800 ديال اكتيف اموبيليزي و 400 في كريونس دو لاكتيف سيركيلون. تنجيو لهنا تنديرو بلوس 4800 في اكتيف ايموبيليزي ديك البلاصه فاش لقيناها في البيلون كونطابل. تنجيو عاوتاني الاكتيف سيركيلون تنديرو بلوس 400 حيت لقيناها في كريونس دو لاكتيف سيركيلون وداخله في اكتيف سيركيلون اور تريزور تنحطوها هنا. المهم تنجمعهم التوتال وتنزيدوهم في كابيتال بروبر 5200 توجور وديما تنزيدو هذا زائد هذا تنحطوهم في كابيتال بروبر. المهم انا نسطر لكم هذا باش تشوفوا مزيان. ديما تناخدو
actifs immobilisés plus actifs circulant trésor تزيدهم بالكابيتال بروبر. هذه قاعدة خاصكم تاخذوها بعين الاعتبار. Deuxièmement, prime de remboursement obligation. Prime de remboursement obligation, تنزيد prime de remboursement obligation تمشيو نقلبوا على prime de remboursement obligation. مكاينش في بيو كونطابل تمشيو ل annexe 2. annexe 2 اللي فيها immobilisation ou non valeur. حيت بعض المرات تيكون هنا تيكون في بيو كونطابل. المهم تيمشيو نقلبوا على prime de remboursement obligation ها هو لقيناه تناخدو valeur d'origine ديالو ما تناخدوش amortissement ولا valeur net comptable تناخدو valeur d'origine اللي هي 800 valeur d'origine اللي هي 800 تنقصوها من actif immobilisé ناقص 800 حيت هي prime de remboursement داخله في immobilisation ou non valeur تنقصوها من actif immobilisé وتنقصوها من ديت financement تنقصوها من actif immobilisé تنقصوها من actif immobilisé وتنقصوها من ديت financement prime de remboursement. هذه قاعدة هي خاصكم تحفظوها تنحيدوها من actif immobilisé وتنحيدوها من ديت financement. تندوزو الكريدي باي اللي فيه قاعدة خاصنا نحسبو انويتي ديالو ونحسبو فالور نيت كونطابل ونحسبو المهم فالور نيت كونطابل وفالور دوريجين باش نخدمو. دونك نمشيو لهنا annexe 3 bien de crédit bail contient 2 in كاين matériel outillage les valeurs d'origine ديالو la durée ديالو valeur résiduelle ديالو la date d'utilisation. كل واحد نخدمو بوحدو باش نعرفو كيفاش نخدمو. نمشيو بعدا نخدمو هنا تنديرو كريدي باي ناخدو كريدي باي وناخدو ماتيريال اوتياج ديالو. دونك ماتيريال اوتياج اللي فيه 2400 valeur d'origine la durée ديالو pendant 4 سنين valeur résiduelle اللي هي 800 la date d'utilisation اللي هي le 1 n-1 من le 1 n-1 حتى le 31 12 ديال n. دونك كاين الفرق لا ديفيرونس ديال 2 الفرق ديال عامين. دونك غنجيو نديرو ماتيريال اوتياج ناخدو انويتي ديالو اللي هي valeur d'origine اللي هي 2400 ولا valeur résiduelle اللي هي 800. دونك هنا 2400 ناقص 800 valeur d'origine fois valeur ناقص valeur résiduelle كنديرو fois 1 sur 4 sur la période باش يعطينا le temps fois les durées زعما اللي من le 1 n-1 حتى le 31 12 n là خرجنا 2 ans. دونك تنكالكوليو هادي تخرج لنا إيكال ا 800 يجيو لنا فالور. المهم خرجنا انويتي تنمشيو تنخرجو فالور نيت كونطابل فالور نيت كونطابل اللي هو فالور دوريجين اللي هي 2400 موان لانويتي اللي هي 800 est égal à 1600 valeur nette comptable égale à 1600.
دونك ماتيريال اوتياج خرجنا لي مونطون ديالو. تندوزو ماتيريال ترونسبور. ماتيريال ترونسبور اميم نفس تقريبا نفس البارتي تدير انويتي اللي تدير لا فالور دوريجين. matériel de transport, la valeur d'origine ديالو اللي هو 1200 pendant 5 ans, valeur résiduelle 200, le 3112 in-4 jusqu'à 3112 in. Donc تناخدو valeur d'origine اللي هي 1200 moins 1200 moins 200 fois 1 sur 5 باش يعطينا le temps fois le 4. هاد le 4 هادي جاتنا من le 3112 in moins 4 c'est le 3112 in 4 4 سنين الفرق ديال 4 سنين. دونك égal à 800. تنجيو لهنا تنديرو valeur net comptable اللي تنديرو valeur d'origine هي 1200 moins 800 moins l'annuité اللي تيعطينا 400. بغيت تنخدمو موراها تنخدمو غير la valeur net comptable ou l'annuité ou valeur d'entrée اللي جاتنا valeur net comptable ou l'annuité. دونك تنجيو هنا في الطابلو crédit باي. تنجيو crédit باي matériel outillage. تنجيو الماتيريال اوتياج حسبنا l'annuité ديالو حسبنا la valeur net comptable كاين la valeur d'origine. matériel outillage تنجيو actif immobilisé تنديرو plus 2400 ديال valeur d'origine 2400 تحطو valeur d'origine تنجيو capital propre plus 800 ديال annuité 800 ديال annuité باش تبقى معايا 800 ديال annuité تنزيدوها في capital propre plus 800 plus 1600 ديال valeur net comptable. تنجيو لهنا تنحطو valeur net comptable في dette financier annuité في capital propre فاش تجمع الجوج لونسون ديالهم égal à 2400 تنحطوه في actif immobilisé. سي valeur d'origine هو اللي تنحطوه في هذا تنحطو هادو بين. المهم نفس كيف ما كان. matériel de transport تناخدو valeur d'origine ديالها تنزيدوه valeur d'origine de matériel de transport اللي هو 1200 تنحطوه في actif immobilisé. تنجيو الكابيتال propre تنحطو annuité ديالو تنجيو dette financier تنحطو valeur net comptable ديالو. المهم annuité égale à 800 valeur net comptable égale à 400. تنجيو لهنا تنحطو annuité 800 valeur net comptable 400. toujours crédit bail هنا تنحطو valeur d'origine في actif immobilisé l'annuité في capital propre valeur net comptable تنحطها في dette financier. toujours كاينه هاد القاعده خاصكم تاخدوها بعين الاعتبار ديما كاينه هاد القاعده هادي. تندوزو l'écart conversion actif provision pour risque charge écart conversion passif. هادو نعطيكم واحد القاعده زوينه تمشيو ديما اللين ديالهم الكولون ديالهم وتإليمينيوهم. فحال دابا كاينه actif كاينه écart conversion actif
تمشي تقلب على الايكارت كونفرسيون اكتيف، هي هادي تتهبط اوتوماتيك تتحط زيرو في المونطون ديالها، تحط المونطون في زيرو تتيليمينها، تدير موان 4000. كاين هنا 4000 تهبط ديريكت، تدير موان هنا اوتوماتيك تدير لها اليميني، تدوز بروفيزيون بور اسكي شارج، تمشي تقلب على بروفيزيون بور اسكي شارج، بروفيزيون بور اسكي شارج كاينه هي بروفيزيون بور اسكي شارج فيها 4000 تتهبط تدير لها تتيليمينيها بزيرو، تجي لنا بروفيزيون بور اسكي شارج طاق تدير لها موان 4000 موان 4000. داك المونطون باش كاين هنا تدير ليه هنا، المونطون باش كاين هنا تدير ليه هنا قيس هنا باش تخرج لك زيرو هنا إليميني. تدوز لإيكارت كونفرسيون باسيف، تقلب على إيكارت كونفرسيون باسيف هنا سي سا، هي هادي فيها 200 ديريكتومون تتيليمينيها، تدير لها زيرو، تجي لإيكارت كونفرسيون باسيف تدير لها موان 200. كاين هنا 200 في المونطون ديالها، موان 200 ديما تتيليمين. المهم هاد لي تخوا هادو إيكارت كونفرسيون اكتيف، بروفيزيون بور اسكي شارج، إيكارت كونفرسيون باسيف، توجور إليميني توجور إليميني. وهاد ديك الساعة تمشي تاخد بعين الاعتبار داكشي اللي كاين في فانيكس، داكشي اللي كاين في لانيكس، داكشي اللي عطاوك. تنجيو لهنا لانيكس كاينه إيكارت دو كونفرسيون، كاينه إيكارت دو كونفرسيون actif et relative à une augmentation des dettes, une provision a été constituée. Oui, les cartes de conversion actives et relatives, une augmentation des dettes, augmentation des dettes. Oui, toujours tendero l'inverse. Toujours tendero l'inverse de l'écriture اللي كاين هنا. L'inverse de l'écriture. Il y a une augmentation des dettes. Tiens, je vais les dettes, non? Dettes financières. Tiens, je vais les dettes financières. Les dettes financières, c'est ça. Ah, de les dettes financières. Je vais vous comme ça, je vais vous comme. Tiens, je vais les dettes financières. Tam. وما هذا. شنو قال لك une augmentation des dettes. حنا نديرو diminution. نديرو l'inverse. نديرو موان 4000 موان 4000. فهمتو كيفاش البلان ديالها؟ حيت قالك هنا الكارت كونفرسيون اكتيف اي ريلاتيف une augmentation des dettes. كاين هنا augmentation des dettes، حنا غنديرو l'inverse de l'écriture. augmentation des dettes تنمشيو لي ديت، نمشيو ديت فينونسيي تنديرو الموان 4000، حيت كاينه اون augmentation des dettes حنا غنديرو diminution l'inverse غنهبطوهم ونديرو موان 4000. دونك راه كاين équilibre، موان 4000 هنا موان 4000 هنا كاين équilibre. تندوزو provision pour risque et charge. provision pour risque et charge نمشيو نقلبو عليه في طابلو. provision pour risque et charge c'est ça. provision pour risque et charge كاين في 4000. provision pour risque et charge toujours فاش تيليمي مور ما تيليمينا تنمشيو للكابيتال بروبر تنزيدو بلس 4000. هذه حتى هي قاعده خاصكم تاخذوها بعين الاعتبار، هذه قاعده خاصكم تاخذوها بعين الاعتبار. تنزيدو في كابيتال بروبر توجور بروفيزيون بور ريسك شارج تيليمينا، تيتحيد من بلاصتو تيليمينا بصفر. فاش تيليمينا اوتوماتيك تنزيدوه في كابيتال بروبر بلس 4000. تندوزو لإيكارت كونفرسيون باسيف. إيكارت كونفرسيون باسيف ديجا إليمينيها، ديجا إليميناها إليميناسيون. نمشيو للإكريتور اللي عطاونا، قال لإيكارت كونفرسيون باسيف إي ريلاتيف أ أون بيس دي ديت فورنيسور. أون بيس كاين هنا أون بيس، كاينه أون بيس. هنا غنديرو ناخدوها لانفيرس. أون بيس غنديرو لانفيرس أوغمونطاسيون دي ديت. augmentation des dettes fournisseurs. Augmentation des dettes fournisseurs. Augmentation des dettes fournisseurs. Augmentation des dettes fournisseurs. Donc fournisseur fin d'akhal. Augmentation des dettes fournisseurs. Donc automatique. Bien sûr passé.
circulant تمشيو الباسيف circulant hors trésor تنديرو plus 200 في passif circulant. Donc ناخدو دابا كملنا هادو لي كارت كونفرسيون باسيف درنا المونطون ديالهم كلشي درنا المونطون ديالو. موراها تنجيو لهنا تنديرو 19200 زائد 4800 ناقص 800 زائد 24 زائد 2400 زائد 1200 تنحطو المونطون هنا اللي هو 26800. هادي تنديرو هادي ناقص هادي ديجا هادي ناقص هادي جيت إليمينات. تنجيو لأكتيف سيركلون أور تريزور اللي هي 4400 زائد 400 تجي تساوي 4800 تساوي 4800. دونك هنا تريزوري أكتيف ما خدمنا بوالو تنهبطو المونطون كيلكيلي 1200. تنجيو لهنا تنجمعو كابيتال بروبر تنجمعوه حتى هو تيعطينا 22800 ديت فينونسمون حتى هي تنديرو نفس القاعدة 7800 ناقص 800 زائد 1600 زائد 400 ناقص 4000 تعطينا 5000. هادي جات إليمينات. هادي 4000 زائد 2 تعطيك 4200. هادي دي جات إليمينات. هاد تريزوغي باسيف مقصناهاش كانت 300 وغادي تهبط 300 اوتوماتيك. دونك طابلو دو غوتريتمون ساليناه. المهم طابلو دو غوتريتمون ساليناه موراها غادي تأكدو من بأنه صحيح باش ما تمشيوش وتصايبو بيلون فونكسيونيل وتديرو الكالكول ديال لي زانديكاتور دي كاليبر فونكسيونيل وانتم على اساس عندكم طابلو دو غوتريتمون خطأ. باش تأكدو بأنه راه صحيح تديرو الطوطال ديال هادو انكال الطوطال ديال هادو ليغاليتي تخرج لكم هنا 32800 وهنا تخرج لكم 32800 ليغاليتي اونتر هذا وهذا. مهم فاش تخرج لكم ليغاليتي تعرفوا بان عندكم توت لي زيكريتور توت الكلاسمون ديالكم كله صحيح. مورا تدوزو bilan fonctionnel. Présenter le bilan fonctionnel. Le bilan fonctionnel سهل تقريبا. دابا نخدمو غير بهاد الطابلو دو تريتمون bilan fonctionnel. bilan fonctionnel bilan fonctionnel نديرو هكا تنحطو bilan actif passif. المونطون ديالهم كاين هنا actif immobilisé actif circulant hors trésor trésorerie actif. هنا كاين capital propre passif circulant hors trésorerie كاين trésorerie passif نجيو لهنا اوتوماتيك من طابلو دو تريتمون نطراسيو بيلون فونكسيونيل تنجيو ديريكت لي مونطون. كاين هنا اكتيف ايموبيليزي 26800 اوتوماتيك تنحطو 26800. لي كارت كونفرسيون ديجا خرجت صفر. اكتيف سيركولون اور تريسور خرجنا ب 4800 تنجيو لهنا تنحطو 4800 اوتوماتيك. عاوتاني تنجيو تريزوري اكتيف تحطنا ب 1200 اوتوماتيك نجيو لهنا نحطو 1200. كابيتال بروبر الطوطال ديالو اللي تحطنا ب 22800 تنجيو لهنا اوتوماتيك تنحطو 22 باردون
كاين كابيتال بروبر اللي هي 22,800 زائد ديت فينانسمون. راه ديت فينانسمون راك داخله في كابيتال بروبر، تجمع هاد الجوج هادو ديت فينانسمون مع كابيتال بروبر، تنجمعهم بجوج ديت فينانسمون مع كابيتال بروبر تنحطوهم في كابيتال بروبر، حيت تقريبا راه هنايا فرقوهم هنا تقريبا ديت فينانسمون كابيتال بروبر يفرقوهم. بامكانك تجمعهم حتى هنا وتخدم بهم بنفس هكا، ولكن من الاحسن تفرقهم فحال هكا باش يكون داكشي بلو ديتاي. المهم تجمعهم بجوج تحطهم هنا تعطيوك المونطون ديال 27,800. 27,800 تجي الباسيف سيركيلون اللي فيه 4,200، تجي التريزوري باسيف اللي فيه 300 اللي فيه 300 اللي فيه اللي فيه 300 اللي فيه 300 اللي فيه 800. باردون واقيلا غلطنا في المونطون هنا، غلطنا في تريزوري باسيف. باردون باش نجيبو تريزوري باسيف شحال فيه. تريزوري باسيف فيه 800 فيه 800 واه فيه 800. دونك هنا درنا بتيت فوت، هنا كاين درنا في 800 نديرو 800 ونهبطو لتحت ديريكت اوتوماتيك تخرج لنا 800 اوتوماتيك. هنا عاوتاني في تريزوري باسيف تخرج لنا 800 حيت ما درنا اوكين كريتور بلاص مع هادو 800. دونك بيلون فونكسيونيل راسيناه هو هذا اللي فيه اكتيف اموبيليزي كابيتال بروبر اكتيف سيركولون باسيف سيركولون تريزوري اكتيف تريزوري باسيف. موراها ندوزو بيلون فونكسيونيل راسيناه طابلو دو تريتمون راسيناه. بقات لنا calculer et commander l'indicateur de l'équilibre fonctionnel. Donc on dira les indicateurs de l'équilibre fonctionnel. Les indicateurs. On dira au tableau des indicateurs. élément on a le montant ديالو باش نطراسيو هاد الطابلو ديال لي زانديكاتور بليزيوغ تيتلف كيفاش طنطن باش يحسبهم. نعطيكم واحد القاعده بسيطه باش تراسيوهم. هاد الطابلو ديال زانديكاتور راه تنهزوه نيت من بيلون فونكسيونيل. بيلون فونكسيونيل اللي فيه هنا لو روبريك 1 2 3 و4 et le 5. دونك ديروهم بحال 5 بحال هكا تيبان لكم بحال 5 تيبان بحال 5. دونك غنديرو باسيف سيركولون موا اكتيف كابيتال بروبر موا اكتيف اموبيليزي. تيجيو لهنا تنديرو كابيتال بروبر اكتيف اموبيليزي. شنو تيعطينا فون درولمون. تندوزو ليطاب الثانيه اللي هي بدينا ب 5 من هنا لهنا تتهبط لهنا تدير اكتيف سيركولون موا باسيف سيركولون. اكتيف سيركولون او تريزور موا باسيف سيركولون او تريزور باش يعطينا besoin فون درولمون. موراها فاش نبغيو نخرجو توتال نيت تنديرو فوند besoin fond de roulement là, pardon, fond de roulement moins besoin fond de roulement. J'ai maintenant total net. باش يعطينا توتال نيت. دونك تنجيو اوتوماتيك لهنا كيف ما قلت لكم القاعده اللي تخدموا بها تديروا 5 بيلون فونكسيون ديالكم. هذا ناقص هذا تثبت ل 2 تثبت ل 3 ناقص ل 4
صافي دونك اكسيتيرا حيت لو 1 موان 2 لو 1 موان 2 زعما هذا الغبريك ديالو 1 وهذا الغبريك ديالو 2 الغبريك ديالو 3 الغبريك ديالو 4. الناس يكونوا الناس ديال اللي حليتو بلون كونطابل الناس اللي حلوا بلون كونطابل يشوفوا لي نيميرو. المهم كابيتو بروبر خلي فيه 27000 هاهي 27800 نبداو نحطوها هنا. اكتيف امبوليزي اللي فيه 26800 نحطوها هنا. دونك ديما موان باسيف سيركل موان اكتيف امبوليزي الديفيرونس ديال 1000 خرجنا 1000 موجب نديرو بلوس ندوزو لا اكتيف سيركلون موان باسيف سيركلون. اكتيف سيركل فيه 4800 موان باسيف سيركل اللي فيه 4200 4200 الديفيرونس ديالو ديفيرونس 600 هنا موان 600 خرجنا موجبة بلوس 600 بلوس 600. دونك انا فوندرولمون شحال خرجنا فوندرولمون خرجنا بلوس 1000 نديرو بلوس 1000 افيك مع الاشاره ديالو حيت مدرتش الاشاره يقدر تخرج دي موان ولا شي حاجه اخرى. المهم بوزوان فوندرولمون خرجت لنا 600 بلوس 600. لا ريغل هي نديرو لي موان نديرو لهم الموان فوندرولمون موان بوزوان فوندرولمون اللي هي 100000 ناقص 6000 لا تعطيك 400 لا ديفونس سي 400 ونديرو الاشاره ديال 400 حتى هي تخرجنا بلوس 400 خرجتنا ريزلتا نيت توتال نيت بوزيتيف دونك كاين ايكاليبر فينانسي. المهم كومونتير بما ان فوند de roulement supérieur à 0 et besoin fond roulement supérieur à 0 avec fond roulement supérieur à besoin fond roulement supérieur à besoin fond roulement et total net supérieur à 0. Donc 100% équilibre financier. 100% équilibre financier. C'est ça, هذا هو الكومنتير.